كهو عاد شنو مازال؟ العطلة قربت، الناس الكل تستنى وقتاش تكمل القراية نتاعها، صيف وشيخات وبحر. مانيش حاسدكم حتى طرف، mais انا نعرف وانتي تعرف اللي ماكمش تعديو الوقت الكل في التبحير والشيخات. باز فما ايامات تبداو مقينين وما تلقى ما تعمل وتبدا تسكرولي في التليفون. احنا في Study Lounge bien sûr خممنا فيكم، واليوم جبنا لكم 3 applications ينجموا يخليوكم تستفادوا من الوقت الفارغ هذا الكل. اول application معانا هي Duolingo. الناس اللي ما تعرفش l'application هذه، هي application تعاونك باش تتعلم اي langue تحب عليها، و l'application هذه for free، لكن عندها مشكلة صغرونه اللي فيها برشا publicité. L'application الثانية اللي معانا اسمها Lumosity. ال but نتاع l'application هذه انها تقوي لك الذاكرة نتاعك والقدرة نتاعك على التركيز. ثالث application واخر application معانا هي SoloLearn. L'application هذه هي من احسن les applications للعباد اللي يحبوا يتعلموا ال basics في ال coding. Wait, wait, wait، الفيديو ما وفاش، عندي ليكم بونيس صغرون. فما application اسمها Skillshare. L'application هذه تلقاو فيها كورسز من عند YouTubers معروفين على الاخر. المشكلة الوحيدة في l'application هذه اللي هي ماهيش بلاش، mais يعطيوك الشهر الاولاني for free وقولوا 7 خايبه. هاي تشاو.